ألف أسد باء بطة تاء تمساح تت ثاء ثعلب ث جيم جمل ج حاء حصان ح خاء خروف خ دال دب د دال ذئب د راء راكون ر زاي زرافة ز سين سمكة س شين شمبانزي ش صاد صقر ص ضاد ضفدع ض طاء طاووس ط ظاء ظبي ض عين عصفور ع غين غزال غ فاء فيل ف قاف كت ق كاف كلب ك لام لاما لا ميم ماعز م نون نمر ن هاء هدهد ه واو وزك و ياء يمامة ي